يسعد مساكم، كيفكم جميعا؟ ان شاء الله كل شيء بخير. طبعا انا هلا رايح على المسرح، بس انا حبيت لكم انه اليوم راح اطلع live backstage من على الفيسبوك تبعي. okay، الفيسبوك تبعي كلكم بتعرفوه، واللي ما بيعرفه موجود. فالفيسبوك تبعي هو يعني verified، عليه اشارة الصح مشان ما حدا يضيع فيه، مكتوب بالعربي قصي خولي وبالانجليزي قصي خولي، وموجود عندي على الانستغرام وعلى التويتر. وهلا الحبايب بيساعدوا بعض يلي ما بيعرفوا، فنحن هالعيله الكبيرة بنصير بنساعد بعض. بحبكم كثير. طبعا انا ما كان لازم فرجيكم انه انا قصيت دقني وغيرت شكل شعري، فضحت حالي، بس anyways كله خير. يلا هلا حقلكم bye bye، انتظروني live على الفيسبوك بعد شي ساعتين على 10 على وقت لا لا قبل كمان، يعني من قبل انا حبلش، يمكن من هون لبعد شي نص ساعة بلش على الفيسبوك. يا جماعة أنا وعدتكم إنه نطلع فيسبوك، فأنا تعرفوا مين هي؟ نبيلة جاد الله. okay حبيبتي. hello حمودة، خليكي مفاجأة. دانيا عم. فاللي عم يصير انه انا عم اقرب عشان ما افرجيكم ثيابي، ها ها ها. okay، فاللي عم يصير انه كانه في مشكلة بالنت، او في مشكلة بالفيسبوك او ما بعرف، فهلا بظبطها وبنطلع على الفيسبوك. bye bye. نحن live هلا. الاميرة بسول. لا لم تفكر.